reinforcement learning ده ال third type of deep learning or machine learning. التاكسونومي او التقسيمه بتاعه الماشين ليرنينج غالبا الناس بتقسمها لسوبرفايزد ليرنينج، unsupervised learning ورينفورسمنت learning. في السوبرفايزد ليرنينج الليرنينج بيحصل من labeled or annotated examples، بمعنى انه كل example انا عندي الترو label given by a human. في الانسوبرفايزد ليرنينج ما بيبقاش عندي الليبل، جاست انه الالجوريثم بيليرن من الاكزامبلز از رو داتا. في reinforcement learning الموضوع مختلف. الليرنينج بيحصل نتيجه للريورد والبنالتي، والفكره جايه من ازاي الليرنينج بيحصل في الماملز ان جنرال، بمعنى انه الماملز او الانيمالز ان جنرال بتليرن بفكره الثواب والعقاب والليرنينج فروم ريوردز اند بينالتيز. فبيبقى عندنا نوتيشن جديد، بنقول عندنا سوفت وير ايجنت وعندنا انفايرمنت. السوفت وير ايجنت بيعمل سم اكشنز، الاكشنز دي بتاثر في الانفايرمنت، والانفايرمنت after sequence of actions بترجع للسوفت وير ايجنت some sort of reward. الريورد دي يا اما positive or negative. لو positive معناها انه الايجنت عمل حاجه صح، لو negative معناها انه عمل حاجه غلط، وبالتالي الايجنت يقدر ان هو باي ترايل اند ايرور ان هو يتعلم ايه السيكونس اوف اكشنز اللي بيؤدي ل maximum number of rewards. لو خدنا اكزامبل للرينفورسمنت ليرنينج في الاوتوموتيف مثلا، فهنلاقي انه احنا ممكن نخلي السوفت وير ايجنت هو العربيه، والسنسورز بتاعه العربيه هي الوسيله بتاعتنا ان احنا ازاي نقرا الانفايرمنت او نعرف الستيت بتاعه الانفايرمنت، وبعدين هنخلي في ديب نيورال نتورك هو ده السوفت وير ايجنت بتاعنا. الديب نيورال نتورك باستخدام السنسورز بتقرا الستيت بتاعت الانفايرمنت وبتطلع اكشنز. الاكشنز دي في البدايه خالص بتبقى ممكن تكون راندوم اكشنز او اكشنز غلط، والاكشنز هتخلي العربيه تتحرك بشكل معين. الالجوريثم ديزاينر مطلوب منه ان هو يحدد حاجه اسمها الاوبجكتيف او الريورد فانكشن. الريورد فانكشن دي هي اللي بتخلي السوفت وير ايجنت يعرف هل هو عمل حاجه صح ولا غلط. فور اكزامبل لو احنا عايزين العربيه دي تعمل لين كيبنج او انها تدرايف فورورد بدون ما تخرج بره اللينز، كل مره الاكشنز بتاعه الديب نيورال نتورك هتخلي العربيه تخرج بره اللين هندي للالجوريثم نيجاتيف ريورد او بينالتي، وكل مره هتكيب اللين وتمشي لقدام اطول واطول هتاخد ايه بوزيتيف ريورد. eventually الديب نيورال نتورك كل مره بتغير الويتس بتاعتها، هنعرف يعني ايه ويتس، وبعد learning time ممكن يكون طويل، قد يكون ايام، بعدها الالجوريثم eventually هيتعلم ازاي ان هو يكيب اللين والعربيه تمشي لقدام. ففي الاكزامبل ده في البدايه بنلاقي ان العربيه بتدخل حاجه اسمها learning phase. في الليرنينج فيز الاكشنز بتبقى غلط او راندوم، مش شرط انها تكون مظبوطه، وكل مره كل ما العربيه هتخرج بره اللين هنبتدي الليرنينج من الاول، ولكن الالجوريثم هيتعلم حاجه جديده، فهنلاقي انه في كل مره الغلطه اللي بيعملها قبل كده بتتحسن، ففي المره اللي بعدها بيبتدي يمشي لقدام اكتر واكتر وبيتحرك بشكل احسن من المره اللي قبلها. ممكن برضو يقابل ستيت او يقابل حاجه في الانفايرمنت هو ما شافهاش قبل كده فيغلط فيها، وبالتالي هياخد نيجاتيف ريورد وبالتالي يحسن نفسه. فمثلا في الاكزامبل ده هنلاقي ان هو بعد شويه ابتدى ان هو بدل ما هو بيغلط من اول مره ابتدى ان هو اتعلم ازاي يمشي لقدام، ولكن عمره ما شاف اي ملفات، فهو ماشي صح طول ما هو الطريق مستقيم، ولكن لو ابتدى الطريق ان هو يبقى فيه اي لفه بيغلط وبياخد نيجاتيف ريورد ويتحسن. بعد كده بعد وليكن يوم يومين ايا كان وقت الليرنينج تايم، وهنشوف ده بنحدده ازاي وبنعرف ازاي ان هو اتعلم فعلا، بيخش حاجه اسمها التستنج فيز. هنا هو ما بيتعلمش، هنا النيورال نتورك او الديب نيورال نتورك بناخدها زي ما هي، ما بنغيرش فيها اي حاجه، ونبتدي انها زي نعمل لها ديبلويمنت
على العربيه، والاكشنز دي ما عادش فيه بقى فكره الريورد. العربيه دلوقتي بتاخد الاكشنز زي ما يكون بني ادم هو اللي سايقها بالظبط. الاكشنز هنا هي الستيرنج، الجاس يعني البنزين، البريكس، ايفن حتى الجير ترانسميشن. يعني الالجوريثم اتعلم كمان ازاي ان هو يعمل جير شيفتس بشكل مناسب للدرايفنج والستيت بتاعه الطريق اللي هو شايفه. في الغالب الناس بتميكس ما بين السوبرفايز ليرنينج والرينفورسمنت ليرنينج، نتيجه لانه فكره التعلم من التجربه والخطا ممكن تاخد وقت طويل. فممكن ان احنا نبتدي من ديمونستريشن، ممكن بني ادم يسوق قدام الالجوريثم والالجوريثم يتعلم منه. فكره انه هو الالجوريثم يليرن فروم ديمونستريشن لوحدها فيها مشكله واحده، هي انه ممكن الالجوريثم يتعلم ان هو يكوبي البيهيفير بتاع الديمونستريشن بالظبط، وبالتالي لو شاف اي ستيت او اي انبوت ما شافوش خلال الديمونستريشن مش هيعرف ان هو يتعامل معاه. عشان كده مش بس بنستخدم فكره learning from demonstration او supervised learning، احنا بنميكس معاها كمان الرينفورسمنت learning. فبالتالي هنلاقي انه الالجوريثم بيبتدي بحاجه اسمها كوتش اند اوبزرف، ان هو يبقى فيه demonstrated behavior، ممكن يكون جاي من human او جاي من الجوريثم تاني ما هواش mature enough، بس على الاقل يقدر ان هو نبتدي الليرنينج بيه، والالجوريثم بتاعنا يوبزرف البيهيفير ده او الديمونستريشن ده. بعد كده يدخل في مرحله البراكتس اند ديفلوب، يعني ان هو بيبتدي يديفلوب هيز اون اكسبيرينس علشان اللي ما شافوش خلال الديمونستريشن يقدر ان هو يتعامل معاه لو شافه في الواقع. وبعد كده نقدر ان احنا نديبلوي الالجوريثم ده. مش بس كده، هو ممكن يادابت كمان during الديبلويمنت، لان هو لو غلط هيتعلم من غلطه بنفس الطريقه اللي البني ادم بيتعلم بيها. لو خدنا اكزامبل على كده في الفيديو ده، هنلاقي الفيديو اللي على اليمين هو الجوريثم اتعلم من ديمونستريشن. الديمونستريشن دي هو بي اي دي كنترولر. كل الفكره ان هو بيكيب الديستانس ما بين العربيه والتو لينز سنترد قدر الامكان. الالجوريثم اللي على الشمال بيتعلم بطريقه من الديمونستريشن زائد رينفورسمنت ليرنينج. هنلاقي ان الالجوريثم اللي على اليمين بيسفول جدا، ماشي في طريقه ما بياخدش اي تيك اوفرز ولا بياخد اي مانوفرز. الالجوريثم اللي على الشمال احنا حطينا عليه بينالتي، هو انه لازم العربيه تكون نمبر 1 في الريس. فبالتالي كل مره العربيه تكون نمبر 2 الالجوريثم محتاج ان هو ياكسلريت او يعمل تيك اوفرز علشان ان هو يعدي العربيه اللي قدامه. وعشان كده هنلاقي some aggressive behavior زي اللي شفناه لما كان في عربيه حاولت انها تسبق الالجوريثم بتاعنا، ابتدى ان هو ياكسلريت ويبقى حاول ان هو يبقى نمبر 1.